صباح الخير يا جماعة، وازيكم؟ التليفون اللي هنقدمه النهاردة أو اللي هنعمله ريفيو تليفون فريد شوية. التليفون اللي معانا النهاردة هو انفينكس 020 أو انفينكس 020. التليفون ده سعره جميل وعلى قد الإيد، عشان كده خليكم معانا وشوفوا الحلقة لغاية آخرها عشان تعرفوا سعر التليفون ده. مش بس كده، كمان التليفون بيقدم إمكانيات رائعة قصاد السعر دوت. في خاصية جميلة جدا مش موجودة في تليفونات فلاج شيب كبيرة. الخاصية دي كمان هتعجب صناع المحتوى اللي بيعملوا محتويات على الفيسبوك أو اليوتيوب أو التيك توك. التليفون ده تليفون رائع بتقدمه شركة انفينكس، ويا رب ينزل مصر إن شاء الله زي ما هم أعلنوا أو الإشاعات اللي طالعة اليومين دول. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده وهو انفينكس 020 أو انفينكس 020. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. حلقه النهارده فريده شويه زي ما انا قلت في المقدمه. التليفون اللي معانا النهارده من شركه انفينكس تليفون 020 او 020. التليفون ده من ضمن الخصائص اللي هنستعرضها فيه ومواصفاته خاصيه جميله جدا. هسيبها لوقتها، والخاصيه دي مش موجوده في تليفونات حتى فلاج شيب. الخاصيه دي هيعجبوا بيها قوي او هيحبوها الناس اللي بتصنع محتوى او بتعمل محتويات على التيك توك او اليوتيوب او الفيسبوك او عامه منصات التواصل الاجتماعي. التليفون ده مش بس بيقدم كده، لا، بيقدم كمان امكانيات جباره جدا سواء في الشاشه او البطاريه او البروسيسور او معالجه الداتا الجيده للصور والفيديوهات. علاوه على ذلك كمان بيعمل او بيقدم سعر تنافسي جدا في السوق، سواء في المحلي او السوق الخارجي او العالمي. لان قصاد الامكانيات اللي هنستعرضها مع بعض النهارده هتلاقي سعر فعلا اقل او قليل جدا على القيمه اللي بيقدمها التليفون دوت. يلا مع بعضنا النهارده هنستعرض التليفون اللي معانا النهارده انفينكس 020 او 020. ولكن قبل ما نستعرض التليفون ده زي كل مره مش هنسى اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. خشوا خدوا فكره، خاصه ان هم عاملين عروض جميله جدا على الموبايلز والاكسسوارز بتاعه الموبايلات. لو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نستعرض التليفون الجميل اللي معانا النهارده من شركه انفينكس وهو انفينكس 020 او انفينكس 020. يلا بينا. التليفون اعلن عنه بالظبط في 5 اكتوبر 2022. موعد بالظبط صدوره او خروجه للاسواق العالميه خلال الشهر ده او خلال شهر اكتوبر، لكن تحديدا اليوم امتى لسه ما اعلنوش عن اليوم دوت. طيب بالنسبه للسوق المحلي في مصر، اللي سمعته او الاشاعات اللي طالعه عشان مش الخبر مؤكد ان هو هيبقى في شهر ديسمبر او في شهر يناير. التليفون ابعاده 164.4 في 76.7 في 8 ملم. الوزن المقدر ليه 196 جرام. التليفون من الامام هيبقى محمي بطبقه جوريلا جلاس من النوع الثالث او 3. الفريم بتاعه هيبقى من الالومنيوم والظهر هيبقى من البلاستيك. التليفون فيه خاصيه التمويجه او تعرضه للشمس فبيتغير اللون من الظهر. بيدعم تركيب شريحتين نانو للتليفون، ولكن ما بيدعمش تركيب شريحه الالكترونيك سيم او الاي اس اي ام. نيجي بالنسبه لمواصفات الشاشه هتبقى من نوع الاموليد. الريفريش ريت بتاعها هتبقى 90 هرتز. بتدعم الاتش دي ار، والريفريش والنتس بتوصل ل 500 نتس. مواصفات جميله ورائعه على قد التليفون دوت. نيجي بالنسبه لمساحه الشاشه هتبقى 6.7 انش بقوه استحواذ 86.0%. ريزولوشن الشاشه هيبقى 1080 في 2400 بكسل بقوه 393 بكسل بير انش او بكسل لكل انش. طبقه الحمايه الاماميه زي ما احنا قلنا كورنينج جوريلا جلاس 3، وبيدعم الاولويز اون ديسبلاي. نيجي بالنسبه للبلاتفورم او السيستم
هيبقى نازل معاه اندرويد 12 مطعم بالواجهه الاكس او اس 12 الخاصه بتليفونات انفينكس. بالنسبه للبروسيسور الرائع هيبقى من ميديا تك، وهيبقى هيلو جي 99. المعتمديه بتاعته هتبقى 6 نانومتر، بروسيسور حلو. بيقدم البروسيسور ده 8 انويه او اوكتا كور. النواتين الرئيسيتين او الكاستم الاقوياء بتوع التليفون او بتوع البروسيسور دول هيبقى بقوه 2.2 جيجا هرتز كورتكس اي 76 المسمى بتاعهم، والست انويه الموفره للطاقه هتبقى بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس اي 55. الجي بي يو او وحده الرسوميات هتبقى من النوع المالي الجي 57 ام سي 2. التليفون ده بينزل بكارت ميموري او هينزل يدعم تركيب كروت الميموري توصل ل 512 جيجا بايت. بينزل الذاكره بتاعته نوعين، لا اما 128 جيجا بايت لا اما 256 جيجا بايت من نوع اليو اف اس 2.2. بيطعمهم او بيدعموا من رامات، في الاثنين هتبقى الرامات واحده 8 جيجا بايت رام. التليفون من الظهر او من الخلف هتلاقي فيه بروز بسيط بشكل انيق كده. في 3 كاميرات، كاميرتين الرئيسيتين فوق بعض، والكاميرا الصغيره او الثالثه بتاعت الدبس هتبقى تلاقيها صغيره تحت الفلاش على يمين الكاميرات. الشكل بتاعه شيك جدا، والظهر مسطح زي من الامام بالظبط. والكاميرا الرئيسيه بتيجي بقوه 108 ميجا بكسل، فتحة عدسة 1.9، وبتدعم البي دي اف والاوتو فوكس والاو اي اس. الكاميرا الالترا وايد هتبقى 13 ميجا بكسل بتدعم الاوتو فوكس، والكاميرا الدبث هتبقى 2 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.2 رائعة، وبتعمل عزل للالوان. التليفون دوت من الخلف هيبقى كواد ال اي دي فلاش رباعي الفلاش، وفي تو تون او اللونين الاصفر والابيض. بيدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما. الفيديو بيوصل تصويره ل 1440 بكسل بفريمات 30 فريم بير سكند. اما بالنسبه للخاصيه اللي انا قلت لحضراتكم عليها في المقدمه، واللي هي بتختلف ومش موجوده في تليفونات حتى الفلاج شيب، واللي هتعجب جدا صناع المحتوى، هي الكاميرا السيلفي الاماميه. الكاميرا السيلفي الاماميه بتيجي في المنتصف في الاعلى على الشكل الشياكه اللي احنا عارفينه زي ما موجود في الصور. دقه الكاميرا دي بتيجي ب 60 ميجا بكسل عريضه. 60 يا جماعه ميجا بكسل الكاميرا الاماميه، بتصور لغايه الفيديو لغايه 4K بفتحه عدسه 1.9. مش بس كده، كمان بتدعم الاوتو فوكس والاو اي اس، وبتعمل تراكنج للوش او للجسم اثناء تحرك التليفون امامها، وبالتالي بتعمل فوكسنج عندك على الجسم. فبتساعد جدا صناع المحتوى ان هو يقدر يصور سيلفي، وفي نفس الوقت هو شايف الصور بتاعته اماميه في الشاشه، ودي بتتيح قوه وقدره في التصوير، وزي ما انتم شايفين في الفيديو دوت. علاوه على ذلك كمان بيدعم الكاميرا دي دول فلاش على اليمين وعلى الشمال، ال اي دي فلاش بتدعم تصوير الاتش دي ار وتصوير الفيديو 1440 بفريم 30 فريم بير سكند. نيجي بقى بالنسبه لللاود سبيكر، فهو ستيريو وبيطعم باثنين سبيكر او سماعتين من الاسفل ومن الاعلى، وبيدعم تركيب الجاك 3.5. اما بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، فالواي فاي بيجي باحدث حاجه، البلوتوث الفيرجن بتاعته 5.1، الجي بي اس موجود دول باند، والان اف سي موجود، راديو اف ام راديو موجوده، وبيدعم التسجيل من الراديو. اليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. السنسورز او البصمه فبتيجي جانبيه في زر الباور، وموجود فيه السنسورز اللي موجوده في بقيه التليفونات. نيجي بالنسبه للبطاريه، فهي من نوع الليثيوم 4500 ملي امبير، بيطعموا بشاحن سريع 45 واط، بيشحن 75% في 30 دقيقه بالظبط، ودي حاجه قويه جدا بالنسبه للتليفون دوت. الالوان اللي بتنزل منه هو الجراي او الرمادي، والجولد اللي احنا شايفينه في الصور، والجرين او الاخضر اللي باين بشكل شياكه قوي. نيجي بالنسبه لسعر التليفون، فهو سعر التليفون المقدر ليه هو حوالي تقريبا 320 يورو. يعني بوقت تصوير الفيديو ده تقريبا التليفون ده يسوى 6400 جنيه مصري. في الامكانيات الرائعه اللي بيقدمها التليفون ده، يعتبر سعر قليل جدا على الامكانيات دوت. يا رب تكون الامكانيات او التفاصيل اللي سردتها عليكم عجبتكم. وعشان ما نطولش الحلقه،
قولوا لنا ايه رايكم بالظبط، واي استفسار انا تحت امركم ابعتوا لي وهرد على حضراتكم في ساعتها على طول. زي كل مره ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه يجي لكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره ويشتروا المعدات دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.